السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. ان شاء الله النهاردة معانا 2 فانكشنز جداد وهما الرابر والاسكي. الرابر والاسكي هما وظيفتهم ان هما يرجعوا بقيمة مفهومة من الاوبجكت اللي انت بتديها لهم عن طريق البارامتر. بمعنى لو احنا هنا جينا وقلنا الرابر وبعتنا له كلمة ديكت، فهو كده يعتبر نيو اوبجكت، فهو بعت لنا قيمة مفسرة او printable. ممكن احنا نعملها print. مثلا لو قلنا wrapper لديكت في مثلا key، الكي اسمه 1 وبيساوي value اللي هي 1 برضو، وعملنا print، فهو هيبرنت القيمة دي. قدر اللي هو يرجع قيمة string ينفع ان هو يعملها print. يبقى هو بيعمل ايه؟ بيريتيرن string printable representation of an object. ده بالنسبة للرابر. اما بالنسبة للاسكي فهي بتعمل نفس الموضوع. لو انا بعتلها نفس الاوبجكت، معلش بس ناخد كوبي كده من الاوبجكت ده، فهي رجعت برضو قيمة string. برضو لو انا اخدت الكلام ده كله وحطيته في متغير مثلا، وكنت عاوز اعرف نوع المتغير ده اللي اسمه ايه، هيقول لي هو نوع string من كلاس string. تمام. ايه الفرق ما بين الاسكي والرابر؟ الرابر بتعمل generate لسنجل كود. هتقولي طب ما هو هنا برضو عمل generate لسنجل كود عن طريق الاسكي، بس الاسكي بتعمل escape ل non ASCII character. بمعنى الاسكي جواه الرابر جواه الايه مثلا، وقلنا له انتر. شوف هو عمل ايه، طلع لنا كل السكيب لاينز اللي هي الخاصة بالنون اسكي كاركتر بالشكل ده. هي دي الاستفادة الوحيدة من اسكي؟ لا طبعا مش هي دي الاستفادة الوحيدة. قبل ما اقول على الاستفادة التانية، انا هنا عملت كلاس ده فيه ميثود اسمها rubber. تعال نشوف كده. لو قلنا object من كلاس employee، هنديله النيم والايج والديبارتمنت وكمان السالري. بعدين استدعينا الميثود اسمها rubber وعطينا له الاوبجكت اللي هو اسمها اي. هيعمل return للكونستراكتور اللي اسمه employee. تمام. زائد معلومات مفيدة عن الكلاس. ايه بقى الفايدة من الاسكي والرابر التاني؟ ممكن ان انت تبعت لها فانكشن، مثلا كلمة print. مش هي دي فانكشن؟ هتقولك ان هي البرنت دي built in function واسمها print. فلنفترض ان انت عامل editor وفي واحد استخدم الريسورس عندك اسمه A، والريسورس ده كانت القيمة بتاعته print، وانت عاوز تعرف اذا كان ايه ده الريسورس ده اللي عندك هو عبارة عن object ولا variable بيحمل قيمة print احنا بنقول عليه alias. تعالى نعمل تشيك بسيط جدا. if ascii هنبعت لها الايه، بعدين نقول له انت بعتلنا دلوقتي this is a function not an object. يبقى انا عرفته ان انت بعت للريسورس اللي اسمه ايه، او انت مثلا في خلال الديباج بتاعك عرفت ان هو الريسورس اللي اسمه ايه، بعتله فانكشن مش اوبجكت. طب هل نفس الكلام ده مع الرابر؟ تمام، نفس الكلام ده مع الرابر. اشكركم على المتابعة، متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وسلام.